السلام عليكم شباب، مرحبا بكم. معكم عبد الله سالم من قناة دي رافاتيل. اليوم الحلقة مميزة جدا اللي راح نشرح بيها عن غرائب Clash of Clans. اول شي شباب، لا تنسون الاشتراك في القناة وتدوسون like او dislike اذا ما عجبكم الفيديو. شباب، اليوم الحلقة راح نشرح عن الكلانات، اللي الغرائب الكلانات وغرائب اللاعبين في Clash of Clans. و جميع اللعبات في Clash of Clans. يلا، مثل ما تشوفون شباب، اول شي راح نبدي شباب عن هذا ال clan، clan بيكونيس. بيكونيس clan جدا غريب، يعني رغم انه في Clash قاموا بتحديثها وهاي، ولكن هسه قاعدة بيه اغلاط. مثل ما تشوفون شباب، ادخلوا على هذا ال clan تلقون بيه ثلاثة ال leader، ثلاثة قائد، يعني ثلاث قائدين ب clan واحد. هذا الشي غريب جدا. يعني انتم دخلوا على هذا ال clan وشوفوا الغريب فيه، يعني ثلاثة قائد مساعد. دخلوا على ال clan وشوفوا شباب وياكم هنا. ثاني شي، ثاني clan، clan فوستر ذكوري، فيه لاعب جدا قوي، يعني لاعب مستوى 174، 174 تقريبا، لازم كل شي max. لكن هذا اللاعب غريب جدا، رغم انه مستواه عالي جدا لكن هو فاتح الحد البالون، وقريته البيت مالته level 3 ومو max، يعني شي غريب غريب غريب، مرة غريب يا شباب. دخلوا عليه وايضا شوفوا وياكم هنا. ثالث شي، اللاعب مستوى 62. لاعب مستوى 62 يعني لازم يكون بيته 7 او 6، لكن هذا غريب جدا، يعني عنده كل شي max ما عدا كم شي مو max، بس اكثر الاشياء مالته max، وكؤوسه ايضا بدوري التيتان هو، يعني شي جدا غريب، غريب جدا. شلون وصل هيج مرحلة ما اعرف، لكن هذا لاعب جدا قوي. رابع شي شباب، مثل ما تشوفون هذا هنا برج الساحرة. هذا برج الساحرة اكثرهم يقولون راح ينزل باللعبة. مثل ما تشوفون ال wizard صار برج ال wizard، والساحرة يقولون اكيد راح ينزل دفاع جديد وهو برج الساحرة. اذا كان هذا الشي حقيقي او مو حقيقي، بس اني اتصور انه حقيقي، لان مثل ما تعرفون شباب، بعض اكو اشياء بالبيت داعش، ظلوا يمسحون بيت داعش بالبربري وارش او قناة هاشم العامري. مثل ما تعرفون شباب، يعني لازم ينزلون دفاعات جديدة، واظن هذا الدفاع راح ينزل ويا الدفاعات حتى يكون دفاعات قوية اكثر. مثل ما تشوفون هنا خامس شي شباب، clan NOB. clan NOB clan مرة عجيب، مستواهم ناصي، مو كلهم مستواهم عالي، يعني مثل ما تشوفون مستواهم 90 وناصي اقل، لكن ومدنهم ايضا ما بيها اي دفاع، فقط الموارد، هذه هي مدنهم، موارد والمدينة والبنايات، لكن كؤوسهم اكثرهم بدور ال champions، يعني كؤوسهم عالية لكن هم مو اقوياء ولا عندهم دفاعات. يعني بالبربري تنمسح مدينتهم، شلون هيجي يهجمون، شلون يرفعون كؤوسهم، شي مرة غريب شباب. هذه كانت حلقتنا شباب، اذا عجبك الفيديو like، واذا ما عجبك الفيديو dislike. لا تنسون الاشتراك بالقناة شباب، بالاشتراك بالقناة لا تاخذوها بمجرد اعتبار، اشتراكك بالقناة دعم الي ودعم تعبي ودعم مجهودي، وشكرا لكم شباب. كان معكم عبد الله سالم من قناة دي رافاتيل.